التحدي اليوم انه اختي تمكيجني وهي مغمضه. لا تقلعي لي عيني، انت مالك شايفه؟ وين وجهك؟ وين عيونك؟ انت تحطي ايلاينر ولا تحطي انا تحطي ايلاينر بنفس الوقت، هي ما حبيت استخدمه. اوكي تمام، اعطيني حمرة الخدود. بظن هلا صار صح؟ انا ماني شايفه حالي، انا شلون صرت؟ طيب يلا هلا اعطيني حمرة. جهزي لي المسكرة. اوكي حطت لي على اسناني. بس خلص قلعتي لي عيني، مشي الحال الحمد لله رب العالمين. اظن هيك ما تحت العين سحبت طلعتي حلو. ها هيك مثلا. هي ما حطت لي على العين ابدا، عم تحط لي تحت العين وفوق العين. يا حبيبي.